هاي، السلام عليكم. اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اول حاجة غادي نقول لكم، قولوا اختي لولدي، قولوا لي حتى هو مرحبا بك. غبرت عليكم بزاف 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 هنايا في يوتيوب. انتم عرفتوا الاسباب. كانت جاتني الفترة ديال الوحم شوية صعيبه، غبرت انا وغبر عبد اللطيف من الافلام حتى هو، حتى دازت ديك الفتره، الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين. ومن العنوان غتعرفوا شنو المناسبة اللي بغيت نشارك معكم. بغيت ندير حفلة ديال 7 شهور ان شاء الله الى كتاب يا ربي، والله يدوز كلشي بخير وعلى خير. هادشي اللي كاين، وقلت غادي نشارك معكم وما نبخلش عليكم اختي، نشارك معكم شنو بغيت ندير وكيفاش غادي ندوز داكشي. هادشي اللي كاين. اليوم نهار قبل المناسبه، غدا ان شاء الله عاد دايرة المناسبه، ولكن اليوم دايرة الحنه. علاش؟ غتقولي علاش ما حنيتيش في وسط المناسبه؟ بنات، انا ساكنة في appartement، راكم عارفين les appartements كيفاش دايرين، ما كيكونش اتساع بزاف وكاين الضيق وهادي، وداكشي علاش قررت انني نحني اليوم عند ماما مع خواتاتي وداكشي، وغدا ان شاء الله غادي تكون مناسبه، يجيو la famille المقربين وصافي، ونشطو بيناتنا وندوزو داك النهار هنايا. هادشي اللي كاين. اليوم غادي تكون الحنة وغدا ان شاء الله غادي تكون المناسبة ويجيو الناس المعروضين. هادشي اللي كاين. اليوم غادي نقشي غير بين خواتاتي، و bien sûr غادي نشارك معكم كاع داكشي اللي غادي ندير. هادشي اللي كاين. فقت اليوم، اول حاجة غادي نمشي نديرها هو الحمام. تخيلوا معايا انني واخده rendez-vous مع 12، دابا راه 1:30 وانا عاد حليت عينيا. صافي داتني عيني، ما قدرتش نفيق حيت البارح نعست معطله. مشيت صوبت الضفار ودزت قاديت كل حاجة حيت ما بقى والو، راكم عارفين. صافي جيت معطله، تعشيت في الزنقة انا وعبد اللطيف، جيت نيشان نعست. هادشي اللي كاين. قررت نبدا معكم ال vlog من هنايا. نقدر ندير لكم vlog ديال اليوم و vlog ديال غدا ان شاء الله، او نقدر نديرو طويل ونشارك اليوم وغدا، ما عرفتش. المهم في يد الله اللي كانت هي اللي غادي نديرها لكم. هادشي اللي كاين، خليكم معايا وان شاء الله بحول الله غادي نشارك معكم كل شيء، كل حاجة من خديتها وكل بلاصة مشيت ليها غنخلي لكم localisation tag ديالها باش حتى نتوما كلكم تستافدوا. واللي بغى يدير شي حاجة الله يسهل عليه، واللي فنيتو شي حاجة الله يفرحو، واللي باغي الوليدات الله يرزقو الذرية الصالحة يا ربي. ان شاء الله من مور هاد الفيديوهات غادي ندير واحد الفيديو، غادي نجلس معكم ونتناقش معكم ونشرح لكم، حيت بزاف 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 ديال الاسئلة وديال les messages كيوصلوني في انستغرام، غادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله. هنا من مور ما ندوز الحفلة ديال 7 شهور غادي ندير واحد الفيديو توضيحي ونشرح لكم كاملين شنو كاين. هادشي اللي كاين البنات، ومرحبا والف مرحبا بكم في la chaîne ديالي، وسمحوا لي على الغيبة وان شاء الله ما غاديش نبقى نغيب عليكم. خليكم معايا، ان شاء الله اليوم يدوز نهار زويون كيف ما قلت لكم، غادي نشارك معكم كلشي. وهنا اختي وصلت للصالون، عرفتوا الحمام عندهم ما شاء الله. هذه كانت اول مرة نجرب الحمام عند ميساء، زوين بزاف بزاف. حتى السيدة اللي كتحكم مسكينه الله يعمر لها الدار، دارت معايا الخاطر. وسمحي لي من هنا ميساء، سمحي لي حيت تعطلت عليك، ولكن الصراحة الاستقبال عندهم زوين، الخدمة عندهم زوينه، والنقا هي اهم حاجه. من بعد ما خرجت من الحمام جيت نيشان عند قفطان خديجه، ما شاء الله عليها تبارك الرحمن، عند داكشي زويون. نحاول نضرب لكم دويره خفيفة في المحل. شوفوا لي الطيافر ما شاء الله كيفاش باقيين جدادين زوينين، كلشي عندها نقي. جيت ناخذ من عندها الجلسة اللي غادي نحني فيها، وعندها ثلاثة لوينات، غير انا بغيت ناخذ الاخضر حيت عجبني وخديت هذا الخضر هذا، ما خديتش الغامق. عندها كلشي، خليت لكم انستغرام ديالها فين تقدروا تواصلوا معاها. اختي هنايا جيت صافي لبست القفيطين ديالي، صوبت شعري كيف ما كتشوفوا، درت عكار خفيف، شوية fard à joues، وجيت اختي باش نحني. كيف ما شفتوا داكشي simple، ما كاينينش الناس، كاينين غير خواتاتي وعكوزتي ماما وخالتي. صافي هادشي اللي كاين اختي. تتقولوا لي كيفاش جاكم القفيطين وكيفاش جيتكم اختي. انا هذه النقاشه زهور الله يعمر ليها الدار، ظريفة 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 بزاف بزاف، ديما اختي كتحني ليا في كاع المناسبات، واليوم كتب انها تحني ليا الحنة ديال 7 شهور. الله يحن عليكم كاملين والله يفرحكم كاملين كاملين يا ربي. خليكم عاوتاني نوريكم شي لقطات واحد اخرين. معايا. كيف ما شفتوا صافي تعشينا الحمد لله، قادينا جمعنا الدار وداكشي، وجيت انايا لداري هنايا باش نوجدوا الغدا ان شاء الله. كيف ما قلت لكم البنات، انا علاش حنيت في دارنا؟ غير حيت ما عنديش اتساع هنا في داري. اما كون عندي اتساع بالعكس كنت بغيت ندير ديك الجلسة مع صحاباتي ومع كاع الناس المعروضين وهذه ونقش، ولكن اختي ما كتبش حيت الضيق، حيت درتها عند ماما. قلت اللهم ندير الجليسه عند ماما نفوز بالتصويرات ويبقاو لي فيديوهات وداك الشيء يبقاو ليا، حيت sinon الا ما درتهاش عند ماما ما كانش عندي فين نديرها وما غنديرهاش حتى غدا وغادي نصدق ما دايرهاش. البنات راه غادي يفهموني. صافي، يعني ما كانوش الناس، كانوا غير ماما وخواتاتي عكوزتي صافي وخالتي، هادشي اللي كانوا، هادشي اللي كاين. يعني داكشي كيف ما كنقول لكم البساطه، وكانوا غير المقربين ديال المقربين صافي. وحتى غدا ان شاء الله كاينين صحاباتي، غدا ان شاء الله عارضه على صحاباتي غير تا هما المقربين، وعارضه على العائلة غير المقربين. هادشي اللي كاين. ان شاء الله نهار يكتاب وتكون حاجة كبيره، نهار يجيب ربي الفكاك على خير، ولا كتاب ودرت السبوع ديك الساعة مرحبا الف مرحبا بكلشي. وكيف ما قلت لكم وكيف ما كنعاود نقول لكم، والله الا زعما les appartements راه كيحشموا، والله القسم كيكون الضيق وهادي، وإلا كثروا الناس وانت عندك الضيق ما كتصدق حتى شي حاجة ما باينة. هادشي اللي كاين. وجيت اختي نقول لكم هنا غادي نسالي معكم ال vlog ديال نهار الحنه. غدا ان شاء الله نهار جديد ونهار زوين، غادي يجيو الناس وغادي ندير ان شاء الله النشاط اختي وننشطو ونبان لكم انا وعبد اللطيف، وقولوا لي عاوتاني غدا كيفاش غادي نجيو. ان شاء الله ما غاديش نحط لكم ال vlog الجاي، نحط لكم هذا دوز غير شي يومين ونحط لكم ال vlog ديال غدا ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي يبغيو يشوفوا les stories ديالي، نخلي لكم هنا انستغرام ديالي، دخلوا راه كنحط بزاف ديال les stories وكنشارك معكم الحياة اليومية ديالي، فين كنمشي فين كنجي. هادشي اللي كاين. واللي تفرج في هذا الفيديو يخلي لي دعيوات زوينين، يخلي لي دعيوات زوينين بالفكاك على خير والصورة مكموله يا ربي، ويكمل ما تبقى على خير. وانا ما تسالوني غير الدعاء، الله يسهل عليكم والله يفرحكم كاملين، واللي في قلبه شي حاجة الله يناولها ليه، واللي باغي الذرية الصالحة الله يرزقه يا ربي في اقرب وقت. اهم حاجة نقول لكم ولا تقنطوا من رحمه الله، كل شيء عند الله قريب، كل شيء ما تاخرت الا وفيها خير. هادشي اللي كاين، الله يسهل عليكم، كنبغيكم وكنحماق عليكم. خليو لي كومونتيرات زوينين غادي نجاوبكم كاملين. هذا ما كان، اختكم كاو، بغيت غير نعس حيت غدا ان شاء الله غادي نفيقوا على نهار جديد ونهار زوين. هادشي اللي كاين، تصبحوا على الف خير. شوفوا حق الحنينه كي جاتني.